السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على البروسيدور ديال المارياج فرانكو ماروكان. في هذا الفيديو هذا غنهضروا فيه على لا ترانسكريبسيون ديال المارياج. دونك من بعد ما خرجنا لاكت دو مارياج ديال العدول، دونك هنا غندوزو لا ترانسكريبسيون. دونك اول حاجه خصني ندير قبل ما نبدا لا ترانسكريبسيون، خصني ندير لا تراديكسيون ديال لاكت دو مارياج اللي غيخرجوا لي العدول، ندير لي تراديكسيون فرونسي. من بعد عاد نبدا لا بروسيدور ديال الترانسكريبسيون. الترانسكريبسيون قلنا هي ماشي تراديكسيون، وانما هي الزواج ديالي تنولي معترف به اوفيسيالمون في لا فرنسا. دونك فاش تجوز في المغرب وتخرج ليها لاكت ديال العدول، دونك الزواج ديالي معترف به في المغرب، خصني لاكت دو ترانسكريبسيون اللي غادي يمكن ليا ولا غادي يسمح ليا بانه الزواج ديالي يولي معترف به في لا فرنسا. دونك هاد لا ترانسكريبسيون هادي تدار في مينيستر دي زافير دي زيترونجير لا في نونت، هي اللي مكلفه بهاد لا ترانسكريبسيون. هنا لا ترانسكريبسيون غادي فاش تنديروها تيخرج ليا ليفري دو فامي و تيخرج ليا لاك دو ترانسكريبسيون. ليفري دو فامي هو الحال المدني، ولاك دو ترانسكريبسيون هو ليكيفالون ديال لاك دو مارياج ديال العدول. دونك هنا ترانسكريبسيون ضروري باش نديروها باش يولي الزواج ديالي معترف به اون فرنسا. بالنسبه لادريس اللي غادي نصيفطو لها هي عطيتها لكم هنا مكادريه بالزرق، تقدروا تنقلوها ولا ديروا كابتشر ايكرون لادريس اللي كاينه في نوت. بالنسبه للدوسي فاش ندفعوه ندير واحد لوبسيون ديال اكوزي ديال لو ريسيبسيون، غادي ترجع لك واحد الجواب بانه راه الدوسي ديالك راه وصل. يعني تكون غاسيوري بان الدوسي ديالك راه وصل، تعرف لا دات فين وصل، باش من تما تشوف الوقت اللي غادي دوزو الدوسي ديالك. ومهم تكون غاسيوري 100% بان الوراق ديالك راه وصلوا، وديك الساعه تيدوزو لا بروسيدور نورمال. دونك هنا هذا هو لادريس. بالنسبه هنا غنهضر على لي دوكيمون اللي غادي يخصوني الترانسكريبسيون. لي دوكيمون اللي غادي يخصوني الترانسكريبسيون غنوريهم لكم دابا. قبل بالنسبه للديلي، الديلي اللي عنده 2 موا حتى ل 3 موا بالنسبه للناس اللي عندهم سي سي ام، حيت كاين اللي غيدير المارياج وما يكونش عنده سي سي ام. دونك هنا الا ما كانش عندي سي سي ام غادي تكون لا بروسيدور فريمون طويله، تقدر توصل حتى لعام 6 موا على حساب. دونك سي مو الا كان عندي سي سي ام راه 2 موا حتى ل 3 موا ماكسيموم فريمون حتى ل 3 موا. دونك هنا غادي نوريكم لي دوكيمون اللي غادي خصونا المارياج تك فوالا. عندنا في اول حاجه عندنا السي سي ام. دونك السي سي ام غادي يكون عندنا غنخليو فرونسي. دونك دي اون دوموند دو ترانسكريبسيون. هاد الدوكيمون تاعي دوموند دو ترانسكريبسيون signé par le conjoint de nationalité française accompagné d'un photocopie de pièce d'identité officielle comportant la même signature. Donc le conjoint français هو اللي غادي يسيني فيها وغادي يدير مع فوتوكوبي ديال لا كارت ديالو ولا ديال الباسبور. دونك هاد لو دوكيمون هو هنا ساهل. انا السميه ديال الكونجوان فرونسي لي بور السميه ديال الزوج ولا الزوجه ديالو، لادريس كومبلي ديال الكونجوان فرونسي بيان سور. هنا تليفون، ادريس ميل، l'adresse et numéro de téléphone du conjoint marocain. هنا السميه l'adresse عفوا l'adresse و النيميرو ديال الكونجوان ماروكان. من بعد هنا غندير لا دات جو سيرتيفي سور لونور avoir été présenté. فوالا هنا غيدير لا دات ديالو بانه تيعترف ولا تيقول بانه راه كان حاضر في الزواج اللي دار في المدينه الفلانيه ولا دات فين دار الزواج. هنا جو سيرتيفي سور لونور كيساجي بور موا ميم. هنا تيهضر على راسو. الا كان اول مره غيتزوج غيكونشي الاولى دان بروميير اونيك مارياج. الا كان ديجا تزوج وطلق ولا الزوج ديالو مات غيكونشي الثانيه. ou comme au mariage précédent et tu غيدير par divorce الا كان طلق ولا ديسيد الكونجوان. بالنسبه للكونجوان ماروكان نفس العمليه. الا كان اول مارياج عنده غيدير دان بروميير اونيك مارياج. الا كان ديجا تزوج وطلق غيدير par divorce. الا كان الزوج ديالو مات او سو ديسيد دو سون كونجوان. et après غيسيني الكونجوان فرونسي ولا غيدير هادي غيسيني وغيدير المدينه سيناتور. دونك انا سي بون. هنا كتب واحد الملاحظه
أي حاجة كانت عندي هنا خاص تكون بالفرونسي، ونجيب سميتو التراديكسيون ديالها معاها. فوالا. هنا فاش كتب واحد الملاحظة هنا مهمة، فاش غادي نجيب ان دوكيمون فوالا ديدونتيتي اوفيسيال خاص تكون فيها لا سيناتور. فوالا دير فوتوكوبي وسيناتور. هذا بالنسبة لكون جوا فرونسي. تاك مزيان. هنا هضرنا على الدوموند. هنا جوستيفيكاسيون دو ناسيوناليتي فرونسيز، سوا لا كارت ديدونتيتي recto verso، soit certificat de nationalité française soit le passeport. Voilà شي حاجة تثبت الهوية ديالو ولا الناسيوناليتي ديالو. لاكت دو مارياج، لاكت دو مارياج اللي درتو ديال العدول دير ليه الترجمة فرونسي وصيفطهم بجوج. نهار طلب لاكت دو مارياج ماروكان يكون طومبو و تامبر. مزيان. هنا لوكاسيون لوريجينال دو لاسوسياسيون ريلاتيف à votre contrat de mariage. هنا إلا كنا درنا الكونترا دو مارياج نصيفطوها حتى هي مع لوريجينال. بالنسبة للحالة الثانية إلا كان خرجنا ليفغي دو فامي ماروكان تا هو نصيفطو هاد لي دو كا هادو. إلا كانو عندنا غنصيفطو، مكانوش عندنا دونك با لا بين سي با اوبليغاتوار. acte de naissance de chacun des époux. هنا غنصيفطو ليه كوبي انتيغرال ديال الكونجوا ماروكان كونجوا فرونسي. هنا كوبي انتيغرال النسخة كاملة ماشي اكستري ماشي فوتوكوبي. فوالا ميكونوش فايتين 3 موا ضروري، حيتاش أغلبية رجعو ليهم على حساب هاد 3 موا. كاين لي صيفطو رجعو ليه دارو الكومبليمون دونك خاصك تصيفط لنا عاوتاني واحد الكوبي انتيغرال خور ميكونش فيه 3 موا. فوالا دونك لا دات فين غادي يوصل الدوسي ما تكونش فايتة 3 موا. هادي اللي غنحسبو فهمتي. اي ابخي دونك هنا الكوبي انتيغرال هضرنا على الكوبي انتيغرال. هنا فوالا هنا سي وي سو بريسيدون مارياج دو كونجوان. لا كان المارياج اللي قبل سوا بالنسبة للماروكان ولا سوا الفرونسي، إلا كان الزوج ديالو ديجا مات يصيفط واحد الكوبي انتيغرال اوريجينال ديال لاكت دو ديسي شهادة الوفاة، نسخة كاملة من شهادة الوفاة. هادي إلا كان الزوج ديالو ديجا مات. إلا كان مارياج اونيك البروميير مارياج دونك هنا با لا بين. آخر دوكيمون هو الباسبور لي دات دونطري سورتي دو ماروك و سورتو لي دات دو مارياج. فوالا الباسبور ديالو لي دات فاش دخل وخرج للمغرب يدير لهم فوتوكوبي ويصيفطهم في الدوسي. دونك هادو هما لي دوكيمون اللي كاينين. قلت انا ضروري ما ننساوش ضروري تراديكسيون. إلا كانت عندي شي دوكيمون هنا بالعربية ضروري تراديكسيون ديالها. لما غيكون الجوا ماروكان غيصيفط غير يعطي لاكت دو مارياج ديال العدول بالتراديكسيون ديالو كوبي انتيغرال. فوالا كوبي انتيغرال خلاص راه غنطلبوهم المقاطعة راه تطلبها بالفرونسي دونك ما تطلبهاش بالعربي، حيت طلبتها بالعربي خاصك دير لها تراديكسيون دونك سي ميو تطلبها بالفرونسي راه بالسربة تخرج في نهارها ماشي مشكل. دونك هادو هما لي دوكيمون اللي كاينين ديال بور لا ترانسكريبسيون. اي ابخي تك دونك سي بون. هنا هادشي اللي كاين في لي دوكيمون. دونك ترانسكريبسيون تقريبا راه ساهلة ما فيهاش بزاف ديال الجري بحال المارياج. دونك كيما قلت لا دزت كاع المراحل اللي فاتو سي سي ام داك ديال العدول. دونك تقريبا دوزت واحد 70% ديال المحاين وديال الجري وديال الوراق. دونك فاش نوصل لا ترانسكريبسيون دونك سي بون ترونكيل دفع الدوسي ديالي ونتسنى 2 موا 3 موا. انا غير تنصح اننا مرة نسولو في يكون واحد الايميل نحطو لكم في الديسكريبسيون ديال النوت، سولو فيه على الدوسي ديالنا فين وصل واش كاين دي نوفيل اي تو، حيتاش بعض المرات تيكون الدوسي ديجا راه وصل وهما تيصيفطو ليميل من بعد. بحال انا في الكا ديالي وقع ليا والدوسي وصل ديجا راه جا لاميري، مشينا جبنا ليفغي دو فامي و لاكت دو ترانسكريبسيون. بعد 15 يوم عاد وصلنا ليميل بانه الدوسي راه وصل. دونك هنا مرة نسولو ودونك راه تيقدر يخرج قبل سي با 2 موا ولا 3 موا، يقدر يخرج في شهر ونص على حساب. دونك مرة نسولو هنا باش إلا بغينا افونسيو شوية وندوزو لمرحلة أخرى اللي غادي تبقى هي الفيزا. دونك الفيديو ديالي هنا راه ساهلة. نتسناكم في الفيديو الجاي اللي هو غيكون على الفيزا لونغ سيجور. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.